السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كنت تلاحظوا عندنا أيضا اليوم موضوع تصحيح امتحان شهادة البكالوريا، لأنه ما زلنا مع هذه الإشكالية اللي هي إشكالية تطابق الفكر بين المبدأ والواقع أو آلية التفكير المنطقي، اللي راح نتناولوا فيها أو تناولنا فيها مشكلتين. المشكلة الأولى اللي هي المنطق الصوري، والمشكلة الثانية اللي هي المنطق المادي. إذا تحت رعاية الديوان الوطني امتحانات المسابقات دورة جوان 2015 شعبة علوم تجريبية وشعبة رياضيات، لكن زائد شعبة لغات وكذلك السنة الثانية آداب وفلسفة، لأن هذه الإشكالية معنية بها كل هذه الشعب. الاختبار هو اختبار مادة الفلسفة. المدة بطبيعة الحال ما يهمش. عالج موضوعا واحدا عن الخيار، هتخير واحد من بين 3 مواضيع. هذا الموضوع راح نختم به كل مواضيع المنطق، لانه حتى لحد الان هذا الدرس هذا النص راح نعالجه اليوم، راح نعالج اخر نص، وراح ندخل في اشكاليه جديده اللي هي اشكاليه الحياه بين التجاذب والتنافر او اشكاليه العلاقات بين الناس. بطبيعه الحال بعد ما ننتهي من درس المنطق راح نحاول اني ندير توازن بين الشعب، شعبه لغات اللي نبدا فيها مع الشعور بالانا والشعور بالغير، مع المشكله الاولى من اشكاليه اللي تزيد فيما بعد المنطق. وبالنسبه لشعبه علوم التجريبيه راح نبدا، ولو اني قمت ندخل معاهم في فلسفه العلوم، لكن مع ذلك اشكاليه فلسفه العلوم، لكن مع ذلك راني عالجت المشكله الاولى اللي هي مشكله الرياضيات او فلسفه الرياضيات. ناولت فيها مشكله اصل المفاهيم، تناولت فيها بعض النصوص الفلسفيه وبعض المقالات الفلسفيه. راح ندخل مباشره ربما في المشكله الثانيه او الفرع الجزء الثاني من المشكله هذه اللي هي فلسفه الرياضيات. راح ندخل في مشكله اليقين الرياضي. بعد ما ننتهي من درس المنطق قلنا ندخل مباشرة في المشكلة اللي هي الشعور بالأنا والشعور بالغير. بالنسبة لشعبة اللغات بعد ما ننتهي من هذه المشكلة ندخل في شعبة، نرجع إلى مشكلة الرياضيات. هذا واش كاين لحد الآن. انتظروني فيما بعد، راح بإذن الله قبل ما يلحق امتحان شهادة البكالوريا راح نكون كملت كل المواضيع هذه المتعلقة بمادة الفلسفة. كما تلاحظوا إذا السؤال يقول لك عالج موضوع واحد على الخيار، أنا راح مباشرة نروح للموضوع الثالث اللي هو النص الفلسفي. إذا انتبهوا معي النص الفلسفي، هذا هو النص. إذا كما راكم تلاحظوا معايا الموضوع الثالث اللي هو النص هذا بين أيدينا لإبراهيم مصطفى إبراهيم من كتابه مأخوذ من كتابه منطق الاستقراء صفحة 13. قبل ما نلحقوا العنوان وصاحب النص نبدأ نقرأ النص. إذا النص واش يقول لك القياس والاستقراء. كي نقراو القياس والاستقراء راح نعرفوا بان النص هذا يتناول مشكله المنطق بصفه عامه، وكذلك بخاصه منطق الصوري، لانه صاحب النص ماهوش فيلسوف، ما راهوش عالم معروف، وانما هو مفكر مصري. راح ندوك من بعد فيما بعد نتعرفوا عليه. اذا قلنا القياس والاستقراء. كي نلقاو القياس نعرفوا بانه يتحدث عن المنطق الصوري، وكي نلقاو الاستقراء مباشره راح نعرفوا بانه يتحدث عن المنطق الاستقرائي او المنطق المادي. اذا هنا تقول قياس الاستقراء عرف بلي يهضر على الاشكاليه بصفه عامه اللي هي اشكاليه الفكر بين المبدا والواقع او اليه التفكير المنطقي. اذا قال لك هما نوعان من الاستدلال. كي يقول لك الاستدلال واش معناتها؟ استدلال بمعنى قلنا ينتقل فيه الفكر من قضيه الى قضيه اخرى تلزم عنها بالضروره. اذا القياس اللي هو انتقال الذهن من قضيه الى قضيه اخرى، بطبيعه الحال تكون قضيه صوريه نوصلوا الى نتيجه، حتى ولو كان عندنا هذا الاستدلال عندنا نوعان، عندنا استدلال مباشر وغير مباشر. اما في الاستقراء فهو استدلال ينتقل من مجموعه من القضايا الاستدلاليه او القضايا الجزئيه راح يوصل الى نتيجه كليه. قال لك النوعان من الاستدلال يرتبط كل منهما بالاخر اشد الارتباط، بمعنى القياس يرتبط بالاستقراء والاستقراء يرتبط بالقياس. قال لك وهما لازمان معا، بمعنى مرتبطان فيما بينهما. لماذا؟ لصحه التفكير الانساني، بمعنى الانسان يعتمد على القياس ويعتمد على الاستقراء من اجل ان يصل الى التفكير الصحيح او المعرفه الصحيحه، التي كما قلنا في اول درس في المنطق قلنا التي لا تقبل الشك او النقد، وارجعوا لها وتلقاوني يعني وضحت كلش في اول درس. اذا قال لك سواء العلمي او الفلسفي، بمعنى صحه الماده المعرفيه او صحه المعرفه من الناحيه العلميه او من الناحيه الفلسفيه. فالاستقراء يضمن مطابقه المقدمات للواقع، لانه الاستقراء قلنا بلي يهتم بالماده ويهتم بالواقع ولا يهتم بالفكر، والقياس يضمن عدم تناقض الفكر اثناء انتقاله من مقدمات الى ما اثناء انتقاله من مقدمات ما الى نتيجه صحيحه، صحه منطقيه. اذا كما قلت لكم في النص السابق اللي هو نص لروبير بلانشي، قلت لكم باللي المنطق الصوري يهتم بصحه الماده او صحه المعرفه من الناحيه الصوريه فقط، وبالتالي فهو قياس منطق صوري او قياس صوري. فكلاهما اذا محتاج للاخر. شغل هذايا لحد الان واش فهمنا شو راهو يدير مقارنه، وراهو في اوجه التداخل، او راهو في الخاتمه يقول لك باللي المنطق الصوري يحتاج الى المنطق المادي والمنطق المادي يحتاج الى المنطق الصوري لحد الان. فكلاهما محتاج للاخر، بمعنى انطباق الفكر مع نفسه يحتاج الى انطباق الفكر مع الواقع، وانطباق الفكر مع الواقع يحتاج الى انطباق الفكر مع نفسه، بمعنى المنطق الصوري يحتاج الى المادي والمادي يحتاج الى الصوري. القياس يحتاج الى الاستقراء والاستقراء يحتاج الى القياس، بمعنى ان القياس بحاجه الى الاستقراء لكي
لكي يمده بمقدمات كلية صحيحة. عفوا. قال لك بمعنى أن القياس في حاجة إلى الاستقراء لكي يمده بمقدمات كلية. القياس قال لك يحتاج الاستقراء، واختاش لأنه هذا القياس يمد الاستقراء بمجموعة من أو بمقدمات كلية صحيحة من ناحية الواقع، لأن القياس هو عبارة عن استدلال، وهذا الاستدلال فيه قضايا حمليه، وبالتالي الاستقراء لما يستعمل القياس راح يقوم على مجموعه من القضايا الحمليه، والقضايا الحمليه احنا تعلمناها مع المنطق الصوري وليس مع المنطق المادي. اذا كليه صحيحه من ناحيه الواقع لانه لا انتاج من قضيتين جزئيتين. شوفوا معايا، اذا هذه وشنو هي؟ اذا هذه قضيه من قضايا اللي يعتمد عليها المنطق الصوري، او شرط من الشروط اللي يعتمد عليها المنطق الصوري في القياس. اذا قاعده القياس من احدى قواعد القياس اللي قلنا لا انتاج من سالبتين، لا انتاج من جزئيتين، النتيجه تتبع الاخص، ان يتالف قياس من ثلاث حدود. هذه تقريبا 8 قواعد اللي درناها في المنطق الصوري. اذا قال لكم من الناحيه الواقعيه لا انتاج من قضيتين جزئيتين. والاستقراء يحتاج الى القياس لكي يقوم له بدور المراجع والمحقق. اذا قال لك الاستقراء يحتاج الى القياس لانه يقوم بدور المراجع والمحقق، لانه القياس هو عباره عن له شروط وقواعد يبنى عليها. لان القضايا الكليه التي توصل اليها الاستقراء بالملاحظه والتجربه، هنا نلاحظوا قال لك بلي الاستقراء يعتمد على ماذا؟ على اهم خطوتين اللي هي الملاحظه والتجربه، وهذه ذكرتها في اول درس، في المشكله الثانيه اللي هي مشكله المنطق المادي او الاستقراء. شرحت هذه النقطه بالذات وقلت لكم يسميوه المنطق الاستقرائي المنطق التجريبي، لانه يعتمد على اهم ملاحظه اللي هي على اهم خطوتين هي الملاحظه والتجربه. وقلت لكم بلي الفرضيه اختلفوا حولها العلماء، وراح نعالجوها في مقال او في نص اخر ان شاء الله باذن الله، ربما مع درس العلوم البيولوجيه والعلوم التجريبيه احسن من درس المنطق. اذا لا نستطيع، واش قال لك؟ لا نستطيع التحقق النتائج الكليه التي توصل اليها الاستقراء بالملاحظه والتجربه، لا نستطيع التحقق من صدقها الا بتطبيقها على حالات جزئيه، وبالتالي الاستقراء ينطلق من مجموعه من الاحكام الجزئيه ويصل الى نتيجه او حكم كلي. قال لك كل المعادن تتمدد بالحراره، وهذا الجسم معدن، اذا هذا الجسم يتمدد بالحراره. هذا اعطانا مثال على قياس او استقراء، لانه الاستقراء يقوم على مجموعه من القضايا، هذه قضيه وهذه قضيه توصلنا الى نتيجه. اذا كل جسم يتمدد بالحراره. قال لك في هذا القياس المقدمه الكبرى كل المعادن تتمدد بالحراره، نصل اليها ونتحقق من صدقها بالاستقراء. طيب، ونفس هذا القياس قال لك يمكن ان يكون استقراء اذا بدا بقضايا جزئيه. نفس هذا القياس يمكن ان يكون استقراء إذا بدأ بقضايا جزئية، يعني القياس في حد ذاته هو استقراء. لماذا؟ لكن إذا انطلق من قضايا جزئية، لكن القياس الصوري ينطلق من قضايا كلية، كما قلنا كل إنسان فان، محمد إنسان، إذا محمد فان. الحديد معدن، النحاس معدن، إلى آخره. إذا كل المعادن تتمدد بالحرارة. إذا لما انطلقنا من مجموعة من الأحكام الجزئية استقراء، لكن لو انطلقنا من مجموعة من القضايا إذن فإننا نستعمل القياس. إذا النص هذا لإبراهيم مصطفى إبراهيم نص سهل، يعني في البداية يبدو شوية باللي معقد، لكن لما تقرأوه وتفهموه تربطوه بالدرس النظري اللي هو درس المنطق الصوري، درس المنطق المادي، راح تفهموه وتعرفوا باللي النص سهل جدا جدا. وعلى هذا ما لازمش تخوفوا من النصوص، لأن النصوص ماهيش حاجة كبيرة، ماهيش حاجة معقدة، تقدروا تفهموها، تقدروا تعالجوها، تقدروا تحققوا نتيجة، يعني نقطة مليحة في النصوص الفلسفية. إذا النص مأخوذ من منطق الاستقراء صفحة 13 لإبراهيم مصطفى إبراهيم. المطلوب اكتب مقالة تعالج فيها مضمون النص. الآن نروح إلى الإجابة النموذجية، تبعوا معايا. كما قد تلاحظوا الإجابة النموذجية وسلم التنقيط مادة الفلسفة شعبة علوم تجريبية ورياضيات بكالوريا 2015. إذا الموضوع هو النص الفلسفي لإبراهيم مصطفى إبراهيم، نقطة مجزأة ومفصلة. طرح المشكله نبداو باول محطه اللي هي طرح المشكله. نبداو بالمدخل. المدخل واش نقول هنا؟ بما انه سيتحدث عن الاستدلال، قلنا بالاستدلال انواع منها القياس والاستقراء، لكن نهضروا بصفه عامه عن المنطق ونقولوا باللي الاداه او الوسيله اللي يستعملها الانسان من اجل الوصول الى الحقيقه، وهذا المنطق يقوم على الاستدلال، والاستدلال انواع منها القياس والاستقراء. لازم يكون عندكم مدخل مليح. ثم نروحوا الى الاطار الفلسفي. في الاطار الفلسفي قلنا نحدوا المجال المعرفي ونحدوا الاسباب والدوافع، ثم نحدوا تعريف صاحب النص. اذا واش قلنا في الاسباب والدوافع؟ قلنا القياس كمنهج يسلكه الفكر عندما ينتقل من الكل الى الجزء، بينما الاستقراء منهج ينتقل فيه الفكر من مجال الظواهر الجزئيه الى القوانين. فهل هذا الفصل بينهما؟ اذا هنايا والله هدرنا على الفصل او التفرقه او التمييز او المقارنه بين قواعد المنطق الصوري او بين القياس وقواعد المنطق المادي اللي هي الاستقراء. قال لك فهل هذا الفصل بينهما امر جوهري ام هو ظاهري فقط؟ بمعنى ما حقيقه العلاقه بين الاستقراء
الاستقراء والقياس. شغل هنا دار لكم مقارنه نص، لكن النص هذا هو عباره عن مقارنه بين المنطق بين القياس والاستقراء. وعلى هذا السؤال كانت شغل ما العلاقه او ما حقيقه العلاقه، شغل راح يقول لكم ما طبيعه العلاقه بين القياس والاستقراء، وهذه الصيغه من السؤال نلقاوها في طريقه المقارنه. ثم عندكم سلامه اللغه، اذا عندكم نفس النقطه، الكل عندكم 4 نقاط في طرح المشكله. نروحوا الى ثاني محطه اللي هي محاوله حل المشكله. محاوله حل المشكله نلقاو فيها اول حاجه نبداو بها اللي هي ضبط موقف صاحب النص. اذا ضبط الموقف من الناحيه الضمنيه كما عودتكم، تمييز او التمايز بين القياس والاستقراء ظاهري فقط، والعلاقه بينهما تكامليه. شوفوا شغل مقارنه، تقدروا هذا النص تستفادوا منه في درس المقارنه. تقدروا مثلا يعطيكم سؤال مثلا يقول لك قارن بين قارن بين القياس والاستقراء. اذا هذا النص شغل مقارنه بين القياس والاستقراء. قال لك التمايز بين القياس والاستقراء ظاهري فقط، والعلاقه بينهما تكامليه، والفصل بينهما غير ممكن في اي بناء معرفي. ضبط الموقف من الناحيه الشكليه، نخرج الموقف من الناحيه الشكليه. الاستئناس بعباره النص، هذا هو الموقف من الناحيه الشكليه، يرتبط كل منهما بالاخر كذا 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 الى غايه صحه منطقيه. لكن انتم في الامتحانات الفصليه ولا في امتحان البكالوريا ما ديروش هذا النقاط، قلت لكم لانه هذا فقط تصميم للنص او تصميم للمقال. انتم في الامتحان اكتبوا خرجوا الجمله كما راهي تحطوها وديروها بين مزدوجتين، هذه وهذه بين هذين المزدوجتين. اذا وثم عندكم الدقه والموضوعيه في صياغه موقف صاحب النص. بطبيعه الحال لازم تكونوا دقيقين في استخراج موقف صاحب النص من الناحيه الضمنيه ومن الناحيه الشكليه. عندكم توظيف الامثله والاقوال وسلامه اللغه. اذا عندكم 4 نقاط على موقف صاحب النص. نروحوا الى ثاني خطوه اللي هي بيان الحجج او الحج اللي اعتمد عليه صاحب النص. نقول اعتمد صاحب النص على حج لتبرير موقفه تتمثل فيه. من الناحيه الضمنيه هذه هي القياس يستمد مقدماته من الاستقراء، والاستقراء يعتمد على القياس في تطبيق القاعده الكليه على الحالات الجزئيه. بيان الحجه من الناحيه الشكليه هذه هي الاستئناس بعباره النص. قولوا يظهر ذلك او لا يظهر موقف صاحب ولا يظهر حجه صاحب النص بعباره من النص تتمثل فيه، فكلاهما محتاج الى الاخر. ثم تكملوا النقاط هذه تكملوها جزئيه محدده. الاستدلال بالتمثيل كذا، وفي القياس تمد بالحراء. اذا هنا يعطينا مثال للحجه بطبيعه الحال. ثم تقولوا كما يمكن او كما اعتمد صاحب النص على امثله لتدعيم حجته، وتكتبوا هذا المثال كما راهو. ثم عندكم توظيف الامثله والاقوال، وعندكم سلامه اللغه. اذا عندكم 4 نقاط على الحجج. ثم بطبيعه الحال انتم ما تنساوش الصياغه المنطقيه للحجه لانكم تقراو الصياغه المنطقيه للحجه اللي هي قياس شرطي متصل او منفصل، والتمثيل للحجه رانا درنا هذا هو التمثيل للحجه، لكن هنا ما ذكروش الصياغه المنطقيه للحجه. ثم عندكم نقد وتقييم الموقف اللي ما نقصد به الموقف وانما يقصد هنا نقد الحجج. قولوا صحيح ان، لكن هذا لا يعني لان. اذا هذا يعطيكم في هنا في التصميم يعطيكم فقط التبرير للنقد. اذا واش قلنا؟ لان حقا وبرغم من اختلاف بين القياس والاستقراء ان عمليه الفصل بينهما تبدو صعبه خاصه في الممارسه العمليه. اذا هذا نقد بناء. نقد الحجه من ناحيه وتبريره، ان حركه الفكر واحده فهي تصعد من ميدان المحسوس الى ميدان المعقول ثم تهبط لتربط بين المعقول والواقع. ابراز راي الشخصي عندكم نقطه ونصف. عندكم توظيف الامثله والاقوال. اذا عندكم كلش 4 نقاط في نقد وتقييم. ثم نروح الى حل المشكله. اذا واش نقولوا في حل المشكله؟ عندنا نبينوا باللي العلاقه بين القياس والاستقراء تتلخص في انهما وجهان لعمله واحده بطبيعه الحال، اللي هي البحث عن المعرفه والبحث عن الحقيقه، واللي هي الاستدلال اللي يقوم عليه الفكر بصفه عامه، الذي يمكن تشبيهه بدائره يمثل نصفها الاول المنهج القياسي ونصفها الاخر يمثل المنهج الاستقرائي، بمعنى كل من القياس والاستقراء يعتمد عليهما البحث عن الحقيقه من اجل الوصول الى الحقيقه واليقين. عندكم انسجام الخاتمه مع التحليل، يعني تكونوا تحليلكم الخاتمه او تقديمكم للاستنتاج يكون منسجم مع التحليل بصفه عامه. مدى تناسق الحل مع منطوق المشكله. وعندكم سلامه اللغه كما كنت تلاحظوا عندكم 4 نقاط. المجموع كما كنت تلاحظوا عندكم 20 على 20. يقدر اي واحد فيكم يتحصل على 20 على 20 في النص الفلسفي، وانتم تهربوا من النص وتقولوا النص باللي صعيب ومعقد، لكن كما كنت تلاحظوا باللي النص في اغلب الاحيان مرتبط بالدرس النظري، وربما يعالج مشكله فرعيه ربما يعالج مشكله رئيسيه. كما هذا عالج لنا مشكله العلاقه بين القياس والاستقراء. النص اللي درناه لروبير بلانشي عالج لنا قلت لنا النص اللي درناه تاع روبير بلانشي اللي يتحدث على دور الاستدلال بصفه عامه ومدى صدق القضايا المنطقيه من ناحيه سوريا وعدم مطابقه هذه الصدق هذا السوري للصدق الواقعي، وبالتالي عالجنا ايضا مشكله فرعيه اللي هي صدق القضايا من الناحيه الواقعيه ومن الناحيه السوريه، وبالتالي شروط الاستدلال من ناحيه قاعده الاستغراق وقاعده المحافظه على الكيف، بمعنى عالجنا مشكله جد فرعيه اللي هي الاستدلال بالعكس. وهذا عالجنا مشكله علاقه القياس بالاستقراء. والنص تاع الفارابي عالجنا المنطق بصفه عامه واهميه المنطق بصفه عامه، وبالتالي راكم تلاحظوا اذا النصوص تختلف
المواضيع التي تعالجها النصوص، لكن يقدر اي واحد فيكم يعالج النص تكون عنده منهجيه يعني ملائمه او منهجيه يعني رسميه في تحليل النص، ويكون عنده القدره على تحليل النص ويكون فاهم الدروس او الدروس النظريه. هذا واش كاين. اذا كانت في اسئله او استفسارات اتركوها في خانه التعليقات. شكرا لكم، بالتوفيق للجميع.